الفواق. رائحتها ذكية، سيحبها أصدقائي كثيراً. يامي، حلوى لذيذة، حلوى لذيذة للجميع. الحلوى لذيذة. قطعة حلوى اختفت. هذا غريب. بورورو، إنهم هنا. تفضلوا. مرحبا بورورو. أعددت القليل من الحلوى لكم جميعاً. الحلوى. أدرك بورورو أن قطع الحلوى كلها اختفت. أين جرو؟ أين تختبئ؟ جرو. إذن أين جرو؟ إنه في المنزل يعاني من الفواق. حقاً؟ إلى اللقاء جرو. يظن جرو أنه قد يموت جراء الفواق. ماذا؟ جرو؟ هل يمكننا فعل شيء؟ وجدتها. دعوا الأمر لي. حسناً جرو، اتبعني. ماذا يفعلان؟ يحبسان أنفاسهما. حسناً، قليلاً بعد. أجل جرو، قليلاً بعد. علينا أن نساعد جرو. أجل بوبي. جرو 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 كيف كان الأمر؟ لقد تحسن حالك جرو، صحيح؟ هذا جيد. ما هذا؟ لقد اختفى الفواق. هذه المرة جاء دور لوبي لتعاني من الفواق. والآن حان دور لوبي.